ايش جايب لكم اليوم؟ الغسالة العجيبة. طبعا بسيطة وصغيرة وتستخدمها في اي مكان حق الاغراض البسيطة الصغيرة، سواء عندك ياهل، حق سفر، حق اشياء صغيرة وايد مفيدة. تنفع حق السفر، تنفع حق الزوارات، تنفع حق الاماكن البعيدة تروحوا لها، سواء مزرعة او شاليه. جدا بسيطة وصغيرة. في منها الوان متنوعة، في اكثر من سرعة. شوفوا. لا تطوفون دين الغسالة العجيبة المتنقلة، جدا بسيطة وسهلة الاستخدام، طبعا خفيفة الوزن، تستخدمها في كل مكان. لا تطوف الدين لأن السعر جدا جميل.